واحد السلام عليكم. اليوم جينا احسن مشروع في العالم ديال التقاشر. اجي اخويا حمزه، كاينين هاد الزينات شوف بثمن زوين. الناس اللي تبغي يبيعوا ويشريو تيطبعوا على راسهم في اي بلاصة بثمن زوين. هادي ديال 460 فيها 12 حبه. كاينه عاوتاني كل حاجة وثمنها، كلشي كاين ديال العيالات عاوتاني، كاين بحال هادو. وغادي نخلي لكم النمرة ديال الدري اللي خاصو شي حاجة يتواصل معاه. ها هما التقاشر ديال العيالات وكلشي ارخص ثمن هو اللي عند محمد خويا. ها هما ديال الدراري كلشي، هادو كاين ديال العيالات حتى هما زوينين. وكاين عاوتاني الملابس الداخلية عاوتاني كالصوات وبثمنات زوينين عند خويا محمد. ها هما كاين كلشي رخيص، كاينين السراول. اللي خاصو شي حاجة بغا يدير شي مشروع مرحبا به. السراول ديال الدراري كاينين بحال هادو ديال العيالات، ملابس داخلية، عندنا كلشي. عندنا الليبات حتى هما، اللي بغى يدير شي مشروع بغى يبيع ويشري، عندك 6000 ريال جي يخدم معانا مرحبا بك. وعندنا كبيرات السماطي حتى هما، ها هما عندنا كلشي الحمد لله. واللي خاصو شي حاجة غنحط لكم النمرة ديال محمد لتحت وتابوناو عندنا، وديما الجديد ومرحبا بعباد الله. تحياتي لكم، تهلاو.